السلام عليكم، فيديو جديد ان شاء الله الرحمن الرحيم. غادي نحاولوا كيف ما كتشوفوا في العنوان، غادي نحاولوا نهضروا على الروايات اللي عند الناس اللي باغيين يدوزوا يعني اللغة الفرنسية في ال bac libre او يعني باك بالنسبة للناس الاحرار. فكيف ما كتعرفوا بانه كاينين ثلاثة ديال les romans اللي غادي تمتحنوا فيهم. كاين ال roman الاول اللي هو Candide ولا l'Obsession. فهاد السؤال ديما كيتحط، وهو انه كيقول لك مثلا هاد النص ولا هاد le texte هذا اش من roman، وكذلك تيقول لك مبرزا انك تعطيني اسم ديال ال roman، وكذلك تعطيني السمية ديال l'auteur، وتعطيني la date sortie de roman و le genre ديال ال roman، وكذلك تيقول لك اعطيني بعض les autres œuvres، يعني يعطيني سميات اخرين ديال بحال يعني ديال هاد الكاتب هذا، ديال الكاتب اللي هضرنا عليه. فكاينين ثلاثة ديال les romans، كاين Candide، كاين Il était une fois un vieux couple heureux، وكاين كذلك Le Père Goriot. Donc هاد ثلاثة ديال les romans خصني نعرف le nom ديال l'auteur، السمية ديالو ديال الكاتب، la date sortie de roman امتى خرج هاد ال roman هذا، le genre يعني النوع ديال ال roman، وكذلك امثلة ديال des romans اخرين كاتبهم هاد الكاتب هذا. فكيف ما كتشوفوا بانه ال roman الاول اللي هو Candide كاتبه فولتير المزداد سنة 1694 وتوفى سنة 1778. امتى خرج هذا ال roman؟ 1759. Le genre philosophique. امثلة اخرى ديال les œuvres اللي كاتبهم هذا الكاتب ديال اللي هو فولتير، مثلا Zodiaque الى غير ذلك. ال roman الثاني Il était une fois un vieux couple heureux، شكون اللي كتبو؟ محمد الخير الدين، مزداد في سنة 1941 وتوفى سنة 1995. امتى خرج الكتاب؟ في 93. Le genre maghrébin. Les autres œuvres اللي كاينين بحال مثلا Histoire d'un bon Dieu. Roman الثالث والاخير وهو Le Père Goriot. هذا Le Père Goriot كاتبو Honoré de Balzac. امتى خرج هذا الكتاب؟ خرج 1835. Le genre c'est comédie humaine. Les autres œuvres مثلا Peau de chagrin. هاد les trois romans كيف ما قلت لكم، une fois تحفظ هذا الجدول ضمنتي سؤال جاو، يعني ضمنتي نقطه، جوج حتى ثلاثة ديال النقاط اللي كيكونوا ديما، تنقولها ديما كيتحط هذا السؤال، سواء تيقول لك شكون الكاتب، سواء امتى خرج، سواء le genre ديال ال roman، سواء اعطيني شي مثال اخر ديال شي كتب اخرين ديال les romans اخرين الى غير ذلك. Donc هادو هما ثلاثة ديال les romans. فبطبيعه الحال هذا الفيديو هذا حاول انك تبارطاجيو مع الناس، و انتظروا ان شاء الله في القريب العاجل غادي نحاول نحط فيديوهات اخرين الناس الاحرار، غادي نجيب لكم خلاصات. Donc ما تنساوش الدعم ديال القناه، subscribe. سلام.